السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. معكم علي دراجون من قناة كينج دارك. رجعت لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. اليوم حلقتنا عن لعبة تاكسي بغداد. سبحان الله، سبحان الله، بس قلت خلي ما دام حطيت يعني هسه ارفع فيديو عن عبودي، اول لعبة عراقية، قلت هو بالفيديو قلت خلي ابحث عن العاب، بس طبيت على جوجل دا ادور شوي لقيته هنا، قلت سبحان الله، ثاني لعبة عراقية على اندرويد، حكيها عراقي، ما كل شي عراقي بيها. ولعبتها هيك، لعبت شوية منها ويا شوي كوم لعبت. المهم وعجبتني، بس هسه تقولون انا لعبة مال جايفة، انا جايفة شنو؟ لا، لا تقول هيك، قول اشياء حلوة يعني، لان من حتقولها حيفرح هذاك، حيقول اي ما دام دعموني خلي اسوي لعبة خرافية. كل هاي هسه بداية العراق، اذا نقدر نسوي مثل امريكا. انتظروا شوي ورا شوي نتحسن. واني ما ححكي شي، بس سمعوا الصوت مالتها واغاني حلوة وكل شي بيها حلو، حتى اشياء بيها كومة حلوة. خلاص يعني أنا لاصق قد جماعة تلعب مرة لا هاي الرئيسية. يعني تجي إذا تدوس هاي ما تطلع علاوية من يا يعني كلهن. نعم، مثلا هنا وصلت هذا يعني غير بداية العاب شو نسوي، بس على ال PC يعني بداية خرافية اللي سووها، بس للاندرويد بداية، بس على ال PC لا شوي صاروا احسن، بس وقفوا مش مثل يفاجئوني. وهاي تفيدك لان من حتنضرب بيها حتوقف ويمشي بيك. إذا تريدون اللي يفتهم حكي مالتي على اللعبة حاحط له الرابط عمود يجربها، أغاني بيها حلوة، تحكم شوية حلو، شوية يعني حلوة، يعني لازم نفتخر. ايش ان شاء الله هيك بس اللعبة داري دراويكم اياها. هذا شباب بس هيك داري دراويكم اياها، واللي عجبته احط له رابط في ال description، ترى جربها ما حتخسر شي، يعني ما حتى لو تجربها من قد قولها غيرك هاي الاقل حيعرف اكو العاب للاندرويد عراقية، يفتخر شوي. مو عرفتها سخيفة ما حتقول لغيرك، لا قول. المهم وصلنا لنهاية الفيديو، اشترك بالقناة، سلام فضاء، لا تنسى زر لايك. مع السلامة، في امان الله.